الاخوان، تبارك الله عليكم، كنحييكم، كنتلاقاو من جديد، فمرحبا بالجميع، نقادوا الجلسه. تحياتي لكم الخوت. بزاف ديال المغاربة الخوت غيكونوا لاحظوا هاد الايامات هادي كثروا اللحاسه بزاف، ولاو بزاف ديال البلدان اللي نكر بلادو كاع ولا كيهضر على المغرب. فيما بغى شي واحد يطلع شي la chaîne ديال اليوتيوب كيبقى كيقول المغرب الزلزال كذا، المغرب تفوقت، المغرب خدات كأس العالم، المغرب كذا، المغرب كذا. الحيس يا خويا، الحيس. ها اسعد الشرعي، ها جزائري انفصالي، ها ليبي، ها باكستاني، ها فيما كان شي واحد انفصالي ما فهمت والو. يا بزاف اصاحبي، انا اللي ولد البلاد ما عارفش المغرب مزيان، وكتلقى هو يا جزائري وعارف المغرب اكثر مني انا. مشكلة والله الا مشكلة الخوت، والله العظيم. هذاك اسعد الشرعي بعدا ولا كيهضر بسميتنا بحال شي وزير الثقافة ولا والله العظيم، ولا كيهضر علينا وكيدافع علينا بحال شي حقوقي ولا شي. حنا ما باغيين حتى شي واحد يدافع علينا، ولا حنا طالبين اخويا اش بعدو منا تعطيونا اتساع اخويا. الشعب ديال الشعب المغربي قاد بالدولة ديالو هو الملك. عاد تجي نتايا من مصر يضحك يا بوكي مصيبة كحلة هادي. فيما كان شي ملقط يهز الراية المغربية وكيبدا يمجد فينا، زعما كيبقى يلحس باش تطلع له القناة انت باش تفرج فيه. يهضر على المغرب هذا. فيما كان شي ملقط ولا شي واحد مابقاش قابل عليه بلادو ولا كيمجد في المغرب، المغرب ستنظم كأس العالم، وهذوك الجزائر ودوم ال finale يا جدك، يا جدك، يا جدك. اصاحبي دوك الجزائر كاع ما يتضامنوا معنا في شي حاجة كاع. اشكال يا صاحبي والله العظيم. وليت كنلاحظ انا هاد القضية هادي كثروا اللحاسه بزاف. نتوما تكونوا لاحظتيها، كيدير رايه مغربية كتلقى هو مصري وكيدير رايه مغربية، نحن اشقائنا، نحن يا بؤيه كذا، ديك اللغة ديالهم ملعبطه حتى هي. اخير كيكسبوا التعاطف ديال المغاربة مع المغاربة ثاني حنان، كيبقى يدير له j'aime و partage. ينوض واحد مصري داير رايه مغربية كيبقى يهضر على المغرب، كيبقاو يديروا له j'aime ويبارطاجي بحال زعما راه طلع من قيمتهم. تعرف النفاق عاوتاني، حتى المغاربة ديالنا فيهم شي وحدين يا صاحبي، النفاق في عيني، يطلعوا البراني وما يطلعوا ولاد البلاد. كيجيب له الله الا دار، كيجيب له الله الا دار لك j'aime للصفحه ولا اشترك معاك، غتبقى تصور مورا ظهره الفلوس وكذا. فكر العقل الباطني ديال البشر. وكيجي واحد براني عارف من هنا دولة وهنا بحال هذا اسعد الشرعي هذا، كيبقاو يدخلوا عندو بحال كيقول شي كلمة مقدسة ولا بحال كيعطي شي موعظة، ولا هو كيدير على الفتنة ما بين الجزائر والمغرب. ودابا طلعوا دابا شي جزائريين بزاف بهم ولاو انفصاليين. وبعدا شي واحد شنو بقى كيقول لهم؟ بقى كيقول لهم عبد المجيد تبون الاصل ديالو مغربي، هو هذاك اللي مات سميتو هذاك اللي مات هو كاع بوتفليقه. شو السميات اللي عندهم يعني بوتفليقه، ديما كيجيبوا شي سميات بحال العابطين. ولا دابا كيهضروا علينا دابا بحال الماتش ديال الكوت ديفوار والمغرب. انا كمغاربه كاملين شهدنا باللي الماتش ديال المغرب والكوت ديفوار ما كان ما ماتش ما والو، المغرب ما لعبش. وناض واحد الجزائري كيقولوا لا نتيجة جيدة، خاوتنا المروك داروا نتيجة جيدة ولعبوا مع الكوت ديفوار بلد المنظم كذا. الحيس يا صاحبي والله العظيم يا صاحبي. لقيت هذا المغرب حنين ما كيديرش في قلبه، فيما كان شي متطفل ولا شي واحد ولا كيهضر على هذا المغرب هذا. الا حنا كاع ما كاين، حنا متنا 40 مليون مغربي يا صاحبي. دابا وليتو كتلحسوا المغرب، كلشي كيلحس، هذا مصري، هذا جزائري، هذا ليبي، هذا موريتاني، هذا موزمبيق، كلشي ولا كيهضر على المغرب. اللي ما عندوش تفاعل يهضر على المغرب. المغرب اذا مشات بعيدة تنظم كاس العالم هذه كذا، صافي كيدخلوا عندو المغاربة على الله. المغاربة ثاني، المغاربة كاين شي بشر عندنا ثاني الله يعفو عليه، يدخل يكتب له في الطريق الله ينصرك اخويا، الله ينصرك. هو هذا الشيء اللي قلت لكم راه حقيقة، ماشي كثروا اللحاسه بزاف. مصري كتلقاه لابس story ديال المغرب وخارج كيبكي، هاز التصويره ديال الملك ديالنا خدام الملك ديال المغرب، باش يكسبوا التعاطف ديال المغاربة، باش يكسبوا التعاطف ديال المغاربة. هذه حقيقة صاحبي، يديروا بحال هكاك باش يكسبوا التعاطف ديال المغاربة، باش ديروا j'aime abonner، باش la chaîne ديالو طلع. ما عندوش هو زعما غيره عليك انت راه كيبغيك ولا. عارفك انت عاطفي وحنين، قلبك رطب، دغيا كتيق ديك الخزعبيلات ديالو وكتبقى كتعاطف معاه وكذا. منهم جزائريين، منهم ليبيين، منهم هذا اسعد الشرعي. هذا اسعد الشرعي بعدا صافي ولا وريث، هذا بحال ولا كيعطي شي موعظة. دابا داك ولا منا هذاك مصيبة كحل، هذاك بحال الفيروس. هذا اسعد الشرعي مصيبة كحل، هذاك فيروس، هذا صافي دخل معنا هذاك الزمر، هذا مصيبة كحلة صح. يجمع شي رباعه ديال الشلابيه وكيبقاو يناقشوا على المغرب. المغرب اكبر دولة اسلامية كذا. هما الهدف ديالهم دابا المغاربة باش يعصبوك اصاحبي، كاين شي وحدين دابا الهدف ديالهم هما كامل هما يشتوا لينا الشمل اصاحبي، راه ما عندهم لا ناقة ولا جمال في هذا الشيء هذا، نكونوا واقعيين. والهدف ديالهم من هذا الشيء كامل هو انه يشتت لك الشمل. انت كتعاطف معاه وكدير له commentaire وكت partager وكذا، قلبك حنين هشيش مسكين، ما الا من دير j'aime ما كديرهاش ولد بلادك، ما تدعمش ولد بلادك، كتخاف ولا يدير لاباس ويبقى يتبورد عليك. افكار سلبية اصلا، حق الله العظيم. كونوا شوية، كونوا حنوا على بعضياتكم، كيغيروا منا الناس. وما كاش كيغير منك والله، mais يلبس ال tenue ديال المغرب ويخرج بحال واحد يضحك يا بو اي هذاك زعما كيبغي المغرب، هذاك كيعرفوا المغرب، كيتعاطفوا مع الناس وكيدعموا الناس وكيدعموا البراني، يديروا ديك خزعبيلات. وباقي تشوف باقي شي من هنا 2030 شي ما تشوف الحريره ديال كاس العالم، تشوف شي نماذج كيهضروا عليك وانت براسك ما تفهمش راسك واش مغربي ولا ما، تولي يدخلك الشك في راسك، تقول ويلي واش هادشي عندنا حنا في المغرب اللي كيهضروا عليه، يعرفوا عليك شي حاجة انت ما عارفاش على بلادك. مصيبة هاد العرب هادو اصاحبي، هاد الجراثيم هادو اللي ولاو لاصقين فينا مصيبة كحلة والله القسم اخوتي، قسما بالله راه بزاف اصاحبي. وشي كيهضر علينا اصاحبي، اللي بغى يطلع شي قناة ولا شي مصيبة كحلة كيهضر على المغرب، مغرب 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 مغرب. الله يبعد علينا الحساد والله يبعد علينا البلا خويا. الله.